مساء الفل. عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. بصوا بقى يا جماعه، ده بيت حماتي بقى. اهوت بدأنا الحمد لله شغل فيه. ادعوا لنا بقى يا جماعه، ادعوا لنا بقى كده ربنا يا رب كده يكمل لنا على خير. ان شاء الله باذن الله الفتره الجايه هصور لكم حاجات كتير قوي واحنا بنعمل، يعني كل خطوه كده بنعملها في البيت هصورها لكم. بس يا ادعوا لي بس كده ان احنا نعرف نصور، بس لان احنا بنبقى انا ودينا اقسم بالله مفيش بقى الا انا وهي بس. توضيب بقى طبعا انتوا عارفين، اكل، عصاير، احنا عاملين زي القهوجيه اقسم بالله. اهوت وداعا بقى يا جماعه عشه الفراخ، ووداعا بقى السطح اللي كان بصوا بيهد حلو. هيبقى في عشه فراخ برضه بس هتبقى على نظافه بقى. فادعوا لنا كده ربنا يكمل لنا على خير، لان احنا اقسم بالله الدنيا بايظه خالص، والناس كلها يعني عماله تتكلم علينا ومش سايبانا في حالنا اقسم بالله. يعني امبارح حصل بقى كده حادثه بالموتوسيكل بتاعنا اتدشتش. ف يا ريت بقى الناس اللي نازله كلام علينا كلام كلام ومش عارفه ايه تشيل عينيها من علينا شويه، لان احنا الحاله مش ناقصه والله. بصوا بقى يا جماعه، دي بقى برضو داخله كده سيبناها ما بين البيت الجديد والبيت بتاعنا اللي احنا قاعدين فيه دلوقتي، علشان خاطر بقى يعني نحط فيها كل كراكبنا بمعنى اصح. شايفين يعني حاطين فيها حاجات كتير قوي، وعملنا فيها كمان حنفيات، عملنا واحد اتنين، وجوه كمان برضو في الحمام الصغير ده برضو عملنا واحدة. احنا قلنا نبقى نعمل كده حمام بره مثلا لسه نيعية كده، ايه يعني عشان محدش يدخل الشقق يعني ويبهدلها. فاحنا عملناه برضو جديد اهوت، هو صغير يعني للاولاد، الهرس بقى مثلا بتوع الاولاد كده عملناه برضه اهوت. يعني الدخله دي بصراحه فرجت علينا حاجات كتير. بصوا بقى يا جماعه الموتوسيكل اللي اتدمر، شايفين؟ والله العظيم يعني امبارح اعصابنا كلها كانت متسيبه، شايفين؟ متدمر، حرفيا متدمر. يلا الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على كل شيء. الحمد لله ان هي ما جاتش في حد، في اولادنا او في جوازتنا او في البيت عامه. الحمد لله على كل شيء. ربنا يشفي بقى ال الشاب اللي كان راكب عليه اللي هو الدليفري، ربنا يشفيه يا رب. بعد بقى كده ما صورت لكم بقى البيت بقى وكده ووصلنا لحد فين، قلت بقى ادخل اوضب الغدا او الحق يعني ان انا اعمل حاجه قبل ما الاولاد يجوا. بصراحه كنت النهارده محتاره قوي قوي اعمل ايه. يعني احنا كستات كل يوم حيرة في الاكل ده بالذات. امبارح بقى قلت ان انا كنت عاملة محشي وفراخ وكده، فالنهارده كنت محتارة قوي اعمل ايه. بفضل كده يعني بالساعات افكر يعني طب اعمل ايه. طب النهارده كنت عاملة، امبارح كنت عاملة محشي، اول امبارح كان سمك، طب اعمل ايه. فقررت كده النهارده اطلع، كان عندي ورك كده في الفريزر، وكان عندي كمان كيلو ونص اجنحه. قلت بقى اطلعها كده النهارده يعني واعملها كده على صينيه بطاطس وكوسه. يعني قلت اقطع كوسه على بطاطس واعملها كده بقى ايه النهارده على الاجنحه ديت والورك يعني اللي كان عندي، وامشي كده الدنيا كده النهارده واقضيها اي حاجه النهارده. للاسف بقى ولادي جم الحضانه، يعني كنت بصراحه نفسي كده حتى انجز او اعمل اي حاجه قبل ما هم يجوا من الحضانه، بس قلت يلا مش مهم. انا اصلا يعني مش هعمل يعني حاجات كتيره ولا حاجه. فقلت لهم بقى يدخلوا كده يغيروا هدومهم ويقعدوا بقى مع ستهم على ما خلصت الاكل. عايزه اقول لكم ان البطاطس على الاجنحه دي او على الفراخ عامه كانت رهيبه اقسم بالله يا جماعه، كانت جميله قوي. ادي بقى الجناحه وادي الورك اللي كان عندي، وطبعا كنت مقطعه بقى البطاطس وعلى الكوسه ونقعاهم كده بشويه ميه شويه على ما اخلص. عايزه اقول لكم يا جماعه ان الطريقه بتاعت البطاطس دي حلوه قوي. بالنسبه ليا انا بعملها بطرق كتيره، يعني مش شرط الطريقه دي، بس دي احسن حاجه انا بعمل بيها البطاطس على على الوراك او على الفراخ او على الاجنحه، اي حاجه عندكم هياكل، اي حاجه كبد وقوانص رجول اي حاجه. انا بقى بعملها ازاي. انا بجيب كده 4 فصوص توم وبفرمهم جامد، ويا دوبك بس كده ايه بصفرهم كده مع التوابل، اي توابل بقى عندي. وبحط بقى بضيف عليها كده ايه الطماطم، بسيبها بقى كده يا دوبك تغلي، مش ان هي تتسبك قوي او تتقل زي ما انتم شايفينها كده، ان احنا نعرف نغرفها كده بالمغرفه.
وطبعا ببقى مقطعه بقى بصل برضو شرايح، على فلفل، على برضو التوابل اللي عندي. لو عندكم فلفل الوان برضو بيخليها حلوه قوي. وكده بفركهم كده بايدي بالتوابل. وطبعا بغلفهم بقى ايه، باحط نصهم في أرضية الصينية، أو باقلبهم على البطاطس وعلى الكوسة، ونصهم التاني باقلب بيهم بقى ايه الفراخ، أو زي ما قلت لكم الأجنحة، أي حاجة عندكم. وبحط بقى، ببدأ بقى إن أنا أرص أول حاجة كده البطاطس، وبحط على فوقهم التتبيلة بقى اللي هي متغلفة مع الفراخ أو مع الأوراق أو مع الأجنحة، وبحطهم بقى كده على الوش. بحط بالأول كده نص الصلصة اللي معايا على البطاطس والكوسة، والنص التاني بحطه كده ايه على الفراخ لما برصها كده فوق الصينية بس. ومبحطش اي حاجة تانية، ولا ممكن مثلا لو زيت ولا حاجة. والثوم حمروه بزبدة او بسمنة، انا حمرته بزبدة. بتبقى احلى. لو ما فيش لا سمنه ولا زبده، ما فيش مشكله خالص. عملت بقى جنبهم كده شويه رز، حبه وحبه، احنا بنقول عليهم حبه وحبه، لان ما لقيتش عندي بصراحه شعريه، وكسلت ان انا اروح السوبر ماركت اجيب. اهيت يا جماعه، شايفين كانت رهيبه. انا كنت حاطه عليها برضو كده ايه فلفل حامي، برضو بيخلي طعمها جميل. طبعا ده يعني على حسب ذوقكم، لو انتوا بتحبوا الشطه فممكن بقى ايه تضيفوا عادي. بعد بقى كده ما خلصت بقى الغدا ووضبت كده وشطبت المواعين، قلت بقى كده اعمل للعيال اي حاجه كده سريعه. يعني بصراحه ما عملتش من زمان لهم حاجه شغاله في الكيكه، يعني اي حاجه عايزينها يلا نعمل كيكه سهله بصراحه. فقلت بقى النهارده اعمل لهم قرص. بصراحه كنت ناويه ان انا اعمل بكميه كبيره، يعني كنت ناويه اعمل ب3 كيلو. بس ما لقيتش دقيق، يعني ما لقيتش في السوبر ماركت غير كيلو بس. فقلت بقى اعمل بيه كده النهارده، وفي يوم تاني كده ابقى فاضيه فيه، او ان انا مثلا مش هطبخ، ابقى اعمل مثلا ايه ب3 كيلو او ب5 كيلو كده ايه مره واحده. بس قلت النهارده كده انا عندي يعني مكونات كتيره في البيت وكده، وبصراحه هي طقت في دماغي ان انا اعمل لهم قرص كده يفطروا بيها الصبح، حتى لو يومين اتنين مش مهم. وابقى اختار يوم كده ابقى فاضيه فيه، او مثلا ما وريناش شغل في البيت التاني فيه او كده. ابقى اعمل لهم بقى ايه القرص دي بالنهار ولا حاجه. احنا عملتها لهم كده كنا بعد المغرب. قلت بقى كده ايه اروح اشتري كيلو دقيق، واعمل لهم بقى كده ايه قرص بالعجوه. انا كنت عملتها في القناه قبل كده لوحدها، فيديو لوحده خالص. كانت جميله قوي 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 يعني، والاولاد بيحبوها جدا. وكمان يعني سهله وسريعه، وما بتاخدش وقت ولا مجهود ولا اي حاجه غير كده. حلوه قوي للفطار ومغذيه جدا. جبت بقى كده كيلو دقيق وعلبتين زبادي. ما بتحتاجش لا لبن ولا اي حاجه. وجبت عجوه وكيس خميره فوريه. يعني مكوناتها سهله خالص. اول حاجه كده انا بعملها ان انا بجيب بغلي 3 كوبايات ميه، مش بغليهم بدفيهم كده، يعني ان هم لا بيبقوا سخنين قوي ولا اللي هم ساقعين قوي. فبجيب كده كوبايه واحده بس، وبختبر بقى كده الخميره الاول. لازم دي خطوه مهمه قوي علشان خاطر العجين ما يبصي معاكم، وكمان عشان تعرفوا ان الخميره ان كانت كويسه ولا لا. لو هي بتربي كده طبقه كده على الوش، بنسيبها دقيقتين بس، يعني مش كتير ولا حاجه. بنحط كيس الخميره والمعلقتين سكر على كوبايه ميه دافيه، وبنختبر بيها الخميره الاول. يعني عملت لنا طبقه كده على الوش تمام، نعجن بيها. مش تمام، ما عملتش اي حاجه واترصبت كده تحت، يبقى هي كده ايه مش تمام خالص. بعد كده بقى الكوبايتين اللي انا التانيين اللي انا دفتهم بسيبهم برضو كده اعجن بيهم. بعد كده بقى بحط الزبادي على الدقيق، وبحط كمان الكيسين كده او 3 معالق من اللبن البودرة، وكيس كبير بودر. كل ده بحطه على الدقيق علشان واعجن بقى. يعني عايزه اقول لكم ان القرص مش بتاخد عجن كتير ولا حاجه، بس احنا لازما نخليها طريه، اللي هي لسه بتلزق في ايدينا كده، زي ما وريتها لكم كده في بعد ما عجنته. طبعا بسيبها تخمر. لو احنا في الشتاء بسخن كده الفرن بتاعي، ويعني بسخنه برجع اقفله، وبحط بقى كده العجينه فيه. ما بتاخدش غير نص ساعه بس ان احنا نخمرها، عشان احنا في الشتاء. لو في الصيف مش هقول لكم تشغلوا الفرن ولا ان انتوا تدفوها او كده، لان العجينه دي بالذات محتاجه ان هي يعني مكان دافي عشان خاطر تخمر معانا على طول. انما طبعا احنا بما ان احنا في الشتاء، فبسخن كده الفرن حوالي 10 دقايق. وبطفيه وبحط بقى كده ايه العجينه في قلب الفرن تخمر براحتها. ما خدتش معايا تخمير يعني نص ساعه، لان انا طبعا زي ما قلت لكم حطاه في مكان دافي قوي.
بعد ما خمرت زي ما انتم شايفين كده، بعملها بقى كور كده قد الليمونه او اكبر من الليمونه بشويه، طبعا على حسب ما انتم عايزين. عايزين القرصه تبقى كبيره مفيش مشكله، عايزينها تبقى صغيره دي على حسب ذوقك انت. طبعا العجوه سيحتها كده على النار على البوتاجاز. ولو عايزين برضو تحطها في الفرن يعني تدهنوا كده من جميع الاطراف بتاعتها زبده، ممكن تدهنوها وتسيبوها في الفرن وهي هتلين معاكم. لو انتوا بقى مستعجلين عليها اعملوها في طاسة تيفال او اي حاجة تكون طاسة ما بتلزقش يعني. ابعدوا عن الالومنيا خالص عشان خاطر هي هتلزق معاكم. وبقوم دهنة بقى كده الصينية او الطاسة زبدة، وبسيبها بقى كده تسيح على النار. يعني حاجة بسيطة ان انا مثلا اعرف ان انا اعملها دوائر زي ما انتم شايفين كده. طبعا بقى كده بجيب القرصة بتاعتي وبحط فيها كده عجوة، وبعملها زي ما انتم شايفين كده، وبدهن الصينيه زيت او زبده زي ما انتم عايزين. وبحطها كده وبرصها وبسيبها يعني حوالي 10 دقايق كده قبل ما احطها في الفرن. يعني خلصت خلاص القرصه وعملتها عجوه، حشيتها عجوه، بسيبها كده يعني حوالي 10 دقايق تخمر كمان قبل ما احطها في الفرن. طبعا انا بكون مولعه الفرن وموطيه عليه كده علشان خاطر القرص تدخل على على نار دافيه. عايزه اقول لكم ان هي سهله قوي. ونسيت اقول لكم في الاول برضو ان احنا بنحتاج كوبايه زيت على سمنه، يعني نص سمنه ونص زيت، ولو في زبده تمام قوي بتخليها احلى واحلى بصراحه. وبنضيفهم على الدقيق واحنا بنعجن. ده عشان بس ما اكونش نسيت حاجه. وطبعا لو نسيت حاجه يعني تكتبوا لي في الكومنتات لو عايزين الطريقه بالظبط، انا عامله فيديو عليها بالظبط مش محتاجه حاجه. بجيب بقى كده الشوكه بتاعتي وبعمل كده شكل عشوائي يعني على القرصه من بره، علشان اعرف القرصه اللي هي فيها عجوه من الساده. يعني الساده انا ما عملتهاش بالشوكه خالص، سبتها كده من غير ما اعملها بالشوكه، يعني ما اعمل عليها شكل من بره عشان اعرف يعني الساده من العجوه. بس ولو مش عايزين تعملوا مفيش اي مشكله. ايه بقى يا جماعه القرص بعد ما طلعت بقى من الفرن يا جماله. صراحه حلوه قوي، انا ما بطلتش فيها اكل يا جماعه، انا يمكن كلت اكتر من الاولاد. حلوة قوي وكل اللي دقها عجبته جدا. يعني اديت لحماتي والدينا. وجوزي برضو عجبته قوي وقال لي، وبصراحة يعني قال لي انت ازاي ما كترتيش. بس غصب عني بصراحة، يعني كنت عاملاها بالليل وانا كنت مكسلة اصلا، بس الاولاد عمالين بقى يزنوا احنا عايزين قرص عايزين قرص عايزين قرص. يعني لما بياخدوا كده التليفون يقعدوا عليه شوية ويشوفوا اي حاجة احنا عايزين دي عايزين دي. فقلت ما ازعلهمش واعمل لهم وخلاص. وادي شكل القرص بقى، بتمنى تكون عجبتكم. اشوفكم